الله يساعدك خويا، شلونك؟ اقول لك خويا هذا خطي اريد تعود بالمجاني، شو ما عرفت الشغلة شنو هي؟ هو مجاني بعد 20 مجاني، شو يسمونه مجاني اكو؟ اشترك مع هاي الخدمة المجاني تبع شنو؟ شنو هي الخدمة؟ تفاصيلها ايش قد ايش قد حتى اعرف، ما جاي افهم سؤالك. انا ادري كشطي. شنو هي الخدمة؟ قل لي هي شطي. خدمة غير مجاني. عندنا هواية خدمات مجانية، ما اعرف شنو تقصد، يا خدمة تريد تفعل العفو؟ انا ادري ام المية اقول. زين لك رسالة حتى تعرف العروض وتفعل. شو وانا ما اعرف اقرا ولا اعرف اكتب. تمام حضرتك وضح لي الخدمة اللي تريد تشترك فيها حتى اساعدك. خوش انتم شنو عندكم الخدمة؟